السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ صحة بخير، امور كانيه. اليوم نهار جديد، فيديو جديد، موسم ديال تامنصورت. قصة زوينه. و المهم فيديو ديال القراصات ديال المهرجان ديال تامنصورت جهة مراكش اسفي. نتمنى ديروا لنا like، comment، partage مع الاصدقاء ديالكم، وكنشكر كاع الدراري اللي كيدعمونا. زكريا، زكريا، زكريا. المهم اخوت، الفيديو حنوصلوا نوصلوا 10 دقائق ان شاء الله، ونتمنى التوفيق والسلامة للجميع. السلامة هي اهم شيء وهادشي اللي كاين. وشكرا بزاف على 10,000 متابع، اخ واخت. وفتنا الحمد لله. دابا فاش يكون مليح هاد الفيديو راه متلاح. وكنت مولاي عبد الله مغار، ما صورتش اخوت لدرجة لانه كان شوية تكرفيس وتقصت شوية في واحد الرجل. المهم الحمد لله تم الشفاء على خير، وهذا الشيء اللي كاين اخويا. جيت انا واحد الولد كان البارمان ديال القهوة نسمع. تفرج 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 وهما جايين، تفرج. نتمنى التوفيق والسلامة لهاد الصربه هذه. تفرج. الله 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 الله. نتمنى التوفيق والسلامة اخويا. اهم حاجة هي السلامة اخويا. نتمنى التوفيق والسلامة. المهم الحمد لله على السلامة اخوت. نتمنى تكونوا في اجواء رائعة، صحة والسلامة اخوتي، دوزتوا عطله مزيانه اخوت. وراه الا كانت شي فرصة لشي موسم، راه والله الا كان شي خوت باش نقل لكم حاجات، ما كانش راه الغالب الله، لا يكلف الله نفسا الا وسعها كما كيقولوا اخوت، كما نذكروا في كتاب السيد ديال ربي. نتمنى التوفيق والسلامة نقدم. وكما تشوفوا معنا الخوت راه متواجد معنا با التامي، خصها عاد ضربه تجي ناضيه باش نشوفوا الاحتفالية ديالو. هادشي اللي كاين با التامي، تحية ليه والله يطولنا في العمر ديالو خوت. قدم مصطفى بطني، نتمنى له التوفيق والسلامة، والتحيه خالصة للمقدم محمد قيسن الملقب مزقيطي. اييه من با التامي. احتفالية رائعة. أيوب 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 سعد، هيا لدى سعيد. احتفالية رائعة. قدامي ترفع. الله فتح هذه كبت. ولا مصطفى، vamos vamos vamos. تحية للمقدم مصطفى بطني والسي فتحي بطني اللي هو واحد العرم من الاعرام ديال الطبوره ديال الحربيليه. السلام عليكم. كنتمنوا ليه السلامه، كنتمنوا ليه السلامه. نتمنوا التوفيق والسلامة للمقدم اللي جاي. مقدم عبد الوهاب بوشفره. التوفيق والسلامة. عبد اللطيف. نتمنى التوفيق والسلامة خوش. من الخير أخويا. انا تشتغل بقات شي 20 80% ونتخلص. الله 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 الله. شعيب معتصم من التوفيق والسلامة. سي شعيب معتصم من التوفيق والسلامة. تحية للدراري ديال الدكالة. واخا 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 واخا. شعيب المهم الدراري نتمنى التوفيق والسلامة من هاد الصربه اللي جاية. المهرجان تاع منصور. السلامة لجميع الناس اخويا. وكاينه واحد المفاجاة معنا اليوم في الفيديو، اسطورة من المعجبين القدام ديالنا. اييه المهم اليوم الخوت عرفتي شكون معانا؟ واحد الاسطورة في الفوتوغراف القديم وكتتفرج فيه من ايام باش باقي يلاه لا تبلع. تحية لخونا داموس برو. كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ اش هاد الغبرة؟ ياك كلشي مزيان؟ صحة بخير؟ كي دايرين الدراري ديال القلعة؟ كلشي مزيان؟ المهم داموس برو كان تيخذنا واحد ال photographe اللي واحد الصورات كان تيخذهم منا واعرين بواحد الجودة واعرة وبواحد الاحترافية في مباريات بلجيات 2018 و2019 2022 23. تحية لهاد الدري بزاف اخوتي، وانا من المعجبين الكبار وباقي عندي التصاور ديال الدراري يعني اللي مخوضين بواحد الاحترافية في التليفون ديالي. تحية ليك اخويا، الله يحفظك. والله الا انا صدمتني حتى دابا اللوغو ما كنتش عارفك شخصيا هكا. شحال من قناة تبارك الله عاطيه مزيان وما كتبانش، ما كيبانش ال personne اللي مولا. نتمنى التوفيق والسلامة اخوت الصربه اللي جاية وقبلوا علينا. تحية للحاج الحفيان عبد اللطيف الحفيان. معليش السي الحاج معليش، فيها خير. المهم نتمنوا التوفيق والسلامة خوت، راه ما كاينش شي ميكرو واضح باش نسمعوا السمية ديال المقاديم. المهم جدوا علينا معليش. نتمنوا التوفيق والسلامة للمقدم. نتمنى التوفيق والسلامة للصربه اللي معنا خوتي. التوفيق والسلامة لجميع الدراري. نتمنى التوفيق والسلامة خوتي. GoPro iPhone. ستوريات باش كدير الشغل. خطير. نتمنى السلامة خوتي. نتمنى التوفيق والسلامة اخوتي. التوفيق والسلامة اخوتي.